عليكم السلام محبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة 265 من برنامجكم لحظات قرآنية. ونتحدث اليوم عن الرقية، واحد يرقي واحد يعني. طبعا موجود أحاديث كثيرة بقى في أن النبي كان يرقي فلان وكان يرقي فلان، ويجيبوا آيات قرآنية ويستشهدوا بقى بالآيات اللي جاء فيها لفظ الشفاء بمعنى الهداية، ويستعملونها بمعنى يعني بمعنى الشفاء من الأمراض. يعني ونزول من القرآن وهو شفاء ورحمة المؤمنين، يقعد بقى ايه، يحط ايده على قفا العيان او على معرفش ايه ويتلو الآية، وبالتالي يتحول القرآن إلى تميمة. يعني الشغل اللي هو بتاع التخلف اللي هو موجود في القبائل الأفريقية وفي البيئات الشعبية الجاهلة، ذلك يعني ظهر دينا في داخل دين السنة بالذات. ليه؟ الحقيقة أن يعني حضارة العرب والمسلمين، لما المسلمين فتحوا الفتوحات ودخل فيها بقى أبناء الأمم المفتوحة اللي لهم حضارات سابقة، فظهر بقى ترجمة الكتب الإغريقية واليونانية والهندية إلى آخره، بدأت يعني حركة علمية من الحكماء الأطباء زي ابن سينا، وانتهت بابن رشد وناس بقى يعني بدأوا في نقل الآثار العلمية الموجودة وترجمتها وبعدين البناء عليها. وبعضهم كان في عصر الخليفة الواثق قد لجأ إلى التجارب العلمية، وعملوا حاجات حلوة جدا. كان ضدهم بقى الناس الجهلاء اللي هو ما يعرفش أي حاجة، ويقول برأيه، يقول له رأيه يروح عامل له إسناد. يعني شاف في نظره حاجة يقول لك طيب روى فلان عن فلان عن فلان عن النبي أنه قال كذا كذا كذا. وده كان في العصر العباسي الثاني، يعني في الخليفة المأمون، وبعد كده لغاية الخليفة الواثق كان عندهم اهتمام جدا بالترجمات ورعاية العلماء اللي هم لا يزالون حتى الآن فخرا للحضارة العربية الإسلامية، من ابن سينا والقزويني ويعني ناس كتير وكتبنا عنهم كثيرا. لكن فيما بعد بقى الناس العوام اللي هم يعمل جهل وينسب هذا الجهل إلى النبي حديثا عن طريق الإسناد، دول هم اللي خدوا يعني هم في نهاية الأمر من أيام الخليفة المتوكل هم الذين يعني سادوا الساحة، وخاصة الحنابلة بالذات. ولم يقتصروا على أن هم يتكلموا بجهلهم في القرآن الكريم زي مثلا حكاية كذا، لا هم أيضا كانوا يضعون أحاديث حتى في الطب. يعني من استبع كلهم بسبع تمرات، مش عارف لما ضروا صم ولا سحر، كلام كتير جدا. وإن الشمس بتيجي كل يوم عند الغروب بتزج عند العرش. كل الكلام العك ده عملوا له أسانيد تدل على جهلهم. فمن جهلهم ان هم برضو عملوا حكاية الرقية او عملوا القرآن تميمة، وان يعني لما تروح وتدور على الطب، لا يعني تروح لواحد ويحط ايده على قفاك ويقرا لك شوية ايات قرآنية. وده موجود طبعا في عصرنا البذيء. انتشرت هذه العيادات الطب بالقرآن الكريم بنفس التحايل ده، ودجلون كثيرون يعني اشتهروا بهذا، يعني مستفيدين من انتشار وتسيد الوهابية في المجتمع. الدجالون موجودون في كل مكان، وكانوا في العصر العباسي منهم ناس كتير كانوا يستخدمون الرقية لخداع الناس. احنا عندنا الجاحظ متوفى 255 هجرية. الجاحظ ده مؤلف وكاتب ومفكر عظيم جدا، له كتاب البيان والتبيين، له كتاب يعني عن البخلاء إلى آخره، له كتاب عن الشعراء كذا، له رسائل الجاحظ في منتهى الجمال. الراجل ده أنا أحبه جدا. اللي عاصر له واحد قميء وبذيء لكن مقدس أو اللي هو ابن برزاوي اللي هو البخاري، متوفى 256. الفرق كبير بين ده وبين ده. الجاحظ والمعتزلة، الجاحظ كان معتزلي، كان بيسمي الجماعة اللي هم بتوع الأحاديث دول كان بيسمونهم الحشوية، الذين يحشون رؤوسهم بالخرافات. فالجاحظ بيروي في أحد رسائله الجميلة
عن واحد كان يرقي الضرس، يعني واحد كان فاتح عيادة للرقية، وطبعا اللي عنده ضرسه تعبان وعايز يتشال او عايز حشو طبعا يروح لواحد يرقي له الضرس. طبعا لو قعد يرقي مليون سنة الضرس مش منه فايدة، لازم يعني ما فيش فيه، مش ينفع فيه يعني. فالراجل ده كان دمه خفيف جدا، ده على حسب ما بيروي الجاحظ، يقول لك كان رجل يرقي الضرس، يعني الضروس من الفك، يسخر بالناس ليأخذ منهم شيئا، وكان يقول الذي يلقيه: إياك أن يخطر على قلبك الليلة ذكر القرد. يعني بعد ما يقول له اوعى انت الليلة بقى، اوعى تفكر في القرد. فيبيت المريض وجعا، يعني يبيت متوجعا من ألم ضرسي، فيبكر إليه، يروح له في الصبح فيقول له: بات ضرسي يؤلمني. يقول له: الله، انت لعلك ذكرت القرد؟ فيقول: اه. يقول له: طب خلاص مش تنفع الرقية. وبكده يضحك عليه وياخد منه فلوس. طبعا الدجالين دول دول ناس، في ناس بسطاء، لكن الدجالين الكبار اللي هم المشايخ، اللي هم من عندك من اول شيخ الازهر، لعندك السيستاني، لعندك روح الله ايه الله، لعندك اسمه ايه ده واسمه ايه ده واسم اسامي كتيره جدا دجالين، دول اكبر الدجالين. الدجال الصغير بيوضع في السجن وهو شيخ برضه، لكن بيوضع في السجن. اما الدجال الكبير، مش الاصغر بقى، الكبير، يعني تنحني له الجباه. اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. ولأن موقع أهل القرآن محجوب في بعض البلاد، فيرجى النظر إلى الرابط الذي يحوي كتبي للانتفاع بها. وعليكم السلام.